12. حلو؟ ايه. حلو؟ طيب قبل شوي نانسي حكيتك. ايه. حلوة نانسي؟ جاية هاي اللي لابسة وردي. ايه حلوة؟ ما أدري. شو ما أنت شفتها كيف؟ ما أدري، ما أحب البنات. ما بتحب البنات؟ لا. ليه؟ أحب الولد. بس الصبيان؟ ها؟ بس الولد؟ أنا أحب الولد. ليش أختك سراء ما بتحبها؟ ما أحبها بس صغيرة هي. ايه صغيرة. يعني ما بتحبني أنا كمان؟ بس من تكبر همين أظل أحبها. شفت؟ أختي، أختي، بس البنات الغريبان لا ما أحبها. ليش لازم تحب كل العالم؟ لا ما أحب البنات، أنا هيك عادتي ما أحب البنات. طب أنت بس تكبر ما بدك تتجوز؟ لا أبوي إن شاء الله هو أبوي وأهلي وأهلي. طب ليش أمك مش بنت؟ أمك بنت كمان. يا مين أحبها؟ أكو واحد ما أمه ما يحبها. شفت؟ ابني. شفت؟ برافو عليك. طب وأنا ما بتحبني يعني؟ أحبكم كلكم. شفت الشاطر؟ شو اسمي أنا؟ ها؟ شو اسمي؟ نسيت أحكي. ما بتعرف شو اسمي؟ شو اسمي؟ بقول لك اثنين وبتنقي؟ okay. ريما ولا هنا؟ ريما. ريما، شفت انك بتعرف لحالك. طيب بدك تسمعني هلا غنية، انت قلت لي انه بترقص كثير منيح وقلت لي بغني احسن ما برقص، ما هيك؟ لمين الغنية؟ بدك تغني لي اياها هلا. دور الميكرو يا شباب، دور الميكرو. تفضل يلا. يا وردة البستان وديني ليلي، عندي 7 أخوان بالعسكرية، واحد من شكركوس 6 إلية، يا حمد الخياط خيط وذلتي، بشر عرج دبدوب أرقص رقصتي، عيني مديحة وبتش فوقيحة، جرت عباتي من فوق راسي، جو الكراسي من قون ناسي. شو هالغنية الحلوة هيدي، شو هالغنية الحلوة. أنت بتحضر حالك على اليوتيوب؟ هات لشوف. قال بتقلد كمان، بتقلد حدا؟ مين بتقلد؟ مين بتقلد؟ بالمناظر هذا. مين قلدت؟ طب لحظة لحظة، هدي شوي، هدي شوي، فوت لعنا لنشوف. فوت فوت لعنا، قال بده يقلدك، فوت لعنا نشوف شو حيعمل. فوت لعنا. علي هيدا كيف بيعمل علي؟ كيف بيعمل علي؟ شو يا علي؟ كيف بيعمل؟ قل له للكاميرا كيف بيعمل علي. هيك عمل؟ قل له لشو كيف بيعمل. هيك يا علي انت عملت لحسونه؟ لا انت تسوي. انا السبب؟ انا بعتذر. انت تسوي. ميرسي يا محمد، ضيعتني يا زلمة، بطلت اعرف الاسامي. طيب هلا بدك تقول لي شغله، قالوا لي برا انه انت ما قبلت تتصور معهم، ليش؟ يعني قصدك مال الامارات؟ لا شو دخل؟ شو دخل؟ بدك تغني لي غنية هلا، فيني اتصور انا معك؟ بتخليني؟ بتخليني؟ طيب بتغني لنا الغنية بعد وحدة. نعم. وخلي محمد يجي. يا محمد بدك تصورنا، بدك تصورنا هو عم بغني. تريدون همين نشيد، انت تريدون اغاني ورقص ونشيد. يلا قول نشيد. بدك نشيد؟ انت بدك نشيد؟ كيفك؟ يلا اللي بدك اياه، كلهم حلوين. يلا. كيفكم؟ سوق الميكرو منيح، ما انت مطرب. قل لي نشيد يلا. قبل انا باللبنان. يلا. ما ادري. مش باللبناني، باللي انت بتعرفه، بالعراقي. يلا. اغني؟ يلا ايه غني. ديديك هالكبرى هالكبرى قام ينقر عالطاولة عالطاولة، جبت المود ذبحته ذبحته، قدمت البابا والماما جابوا لي هدية، رشاشة وبندقية، طا طا طا، البشر عندنا ملا، اليوم الأربعاء تجينا ستايفة. الله. طيب هلا فيك تقول للكاميرا، وين الكاميرا؟ قول للكاميرا هون هون هون. لا لا مش bye، هون قول break، قول break. ها؟ قول فاصل ونرجع. فاصل؟ ايه ايه قول هون فاصل. فاصل وبنرجع. فاصل وبنرجع. ونرجع.